أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، بنرحب بيكم في فقرة جديدة من برنامج الصيدلية التي في بيتك. فكرة الصيدلية التي في بيتك بنتناول فيها فقرات علاجية وفقرات وصفية وفقرات قصة دواء. النهاردة بنتناول الجيسيمول فوار. هو أحد الأدوية الشهيرة جدا لدى الأطفال والكبار. يوم بيجي البرد أو يجي الشتاء وحتى في الصيف بنستعمل الجيسيمول فوار. هو مثل ان هو مسكن وخافض للحرارة وطارد للبلغم، يفيد في حالات الانفلونزا ونزلات البرد الشديدة. يبقى الجيسيمول حكاية دواء. النهاردة معانا الجيسيمول فوار، هو خافض الحرارة ومسكن ومذيب للبلغم، ويفيد في حالات نزلات البرد وارتفاع درجة السخونة. كمان بيكون معانا الكونجستال، لو استعملنا الكونجستال مع السيفامول فوار ده بيكون متميز، بيقضي نهائيا على البرد في بداياته، ما يكونش محتاج الزيارة لطبيب، ولكن نقول استشير الصيدلي او الطبيب. دي قاعدة اساسية في برنامجنا الصيدلية التي في بيتك. لكن في حالة عدم الاستشارة او في صعوبات بشوف الجيسيمول آمن وهادف جدا، وبيقضي على ثلاثي الابعاد. طيب، ومن الافضل ان انا بستخدم معاهم بعض المضادات الحيويه. الجيسيمول فوار هي باكت بتتكون من ست بواكي فوار. هي بثمنها بالضبط كام؟ 5 جنيهات. 5 جنيهات بسيطه جدا. انا لو خليت عندي الجيسيمول في البيت هي تكون من المكونات الاساسيه في البرنامج الصيدليه التي في بيتك. الجيسيمول الفوار امن جدا. لو عندي طفل صغير 8-9 سنين ممكن اديله نص باكت على شويه ميه بيشربه. طبعا الكونجستال ده في منه شرب وفي منه تابلس، ممكن ينفع لعلاج نزلات البرد السريعه ويخفض درجه الحراره بصوره ايجابيه لدى الاطفال الكبار. احنا طبعا داخلين على فصل الشتاء او خلاص فصل الشتاء، في تذبذبات. ممكن عندي الواد بيلعب شويه كوره ورجع سخن، الحق يا جماعه السخونه بسرعه وقلبه سريع، لان هناك علاقه ما بين ارتفاع درجه السخونه والتشنجات العصبيه، وبنخش طبعا في مواويل كبيره جدا بتكون سببها قله وعي ولي الامر. لابد ان انا اعمل كمادات، لابد ان انا احاول بسرعه على خفض درجه الحراره بسرعه. والنهارده بنقول ان عندنا قصه دواء الجيسيمول فوار والكونجستال تابلس اجراس امنين جدا في علاج نزلات البرد السريعه، غير مكلف. عندنا الباكت بتاع الجيسيمول 5 جنيهات بس. عندنا الكونجستال برضو الاقل شريط ب10 جنيهات في حوالي 10 تابلس. بنتمنى لكم صحة مع برنامج الصيدلية التي في بيتك قصة دواء. بنحييكم ونرحب بكم، تمنياتنا بالشفاء مع قناة شمس العالم الذهبية. صحتك ذهبية بإذن الله تعالى. تحياتي.